الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خلق الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان وضعها للأنام فيها
ذو العسف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سمعت فاطمة أنها كانت تدخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت نعيذك بالله يا أبدا من الذنوب فقال يا فاطمة ائتيني بالكسال يماني فغطيني فأتيت بالكسال يماني فغطيته بي وسرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله
فما كانت إلا ساعة وإذا ببلدي العصر قد أقبل وكان السلام عليك يا أمه. فقلت عليك السلام يقول دعيني ما ثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندهم راية طيبة كأنها راية جد رسول الله. فقلت نعم إن جدك تحت الكساء. فاقبل الحسن وهو الكساء وقال السلام عليك يا جدة يا رسول الله. أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا ولد ويا صاحب حولك نددت لك فدخل معه تحت الكساء. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه. قلت عليك إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها راية جد رسول الله. فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء. فدنا الحسين نحو الكساء قال السلام عليك يا جدة. السلام عليك يا من اختار الله وتأذنني أن أدخل معكما تحت الكساء. فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي كنزلت لك فدخل معهما تحت الكساء. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب أمير المؤمنين صلى الله عليه وسلم. وقال السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها راية أخي وابن حلم رسول الله. فقلت نعم ها هو ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له وعليك السلام يا أخي ويا وسيدي وخليفتي وصاحب اللواء. قد أذنت لك. فدخل عليا تحت الكساء. ثم أتيت نحو الكساء فقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله. أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا بنتي ويا بلحتي قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء. فلما اكتمل جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء وهما بيده اليمنى إلى السماء. فقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لهم لمي ودمهم دمي يحلمني ما يحلمهم ويحزنني ما يحزن. أنا حرب لمن حارب وسيم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم. إنهم مني وأنا منهم. فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. قال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات لما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمر منير ولا شمس مضيئة
مزية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا بمحبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا رب من تحت الكساء؟ قال عز وجل أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها خانوان رسالة الصلوات. فقال جبرائيل يا رب أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله يا عيني على يدرك السلام يخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا كمرا منيرا ولا شمس مضيئة ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل بيتكم فأنتظر لي يا رسول الله. وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبريل معنا تحت الكساء فقال لبين لك أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال لي يا رسول الله لما لجلوسنا تحت الكساء من الفزع عند الله؟ فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا فيما في المحافل أهل الأرض وفيه جمع من شيتنا ومحبين إلا نزلت عليهم الرحمة وغفرت بهم الملائكة واستغفرت الملائكة تفرقوا. قال علي عليه السلام إذا والله خذنا وفاز شيتنا برب الكعبة. فقال لي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نبيا ما ذكر خبرنا وفيما في المحافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همهم ولا مغموم إلا وكشف الله همهم ولا طالب حاجة إلا ومن الله حاجتهم. قال علي عليه السلام والله خذنا وسعدنا وكذلك شيتنا فادوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة الصلوات. اللهم بحق محمد المصطفى وبحق علي المرتضى وبحق السيدة فاطمة الزهراء صلوات الله سلام الله عليها. اللهم بحق حسن المجتبى وبحق حسين الشهيد بكربلاء وبحق اولاد حسين عليه الصلاه والسلام اللهم صل على محمد وعلى محمد परवरदिगार हदीस की शादी तेरा बंदा अजर सवाब मजलिस सैयद शहजादा अजर सवाब बानियां दे जुमला मरहूमीन बिलखुसूस सैयद साजिद अहमद सैयद अहमद शाह सैयद यूसुफ शाह सैयद असद रेहान और माई साहबा बुजुर्ग दे नामे आमाल दर्ज फरमा इन मरहूमीन दे दर्जात को बुलंद फरमा परवरदिगार आलम इन मरहूमीन दी अरवाह को अपनी औलाद से राजी फरमा। सैयद शबरवास और सैयद अली मूसा दे रिज़्क़ तौफीक़ात कारोबार दे विच बरकत फरमा। ज़माने दे मसाइब और अहलाम को महफूज फरमा।
वसत ज़माना तो महफूज फरमा, मालिक ज़माने दी तमाम मूजी अमराज तो महफूज फरमा। यूसुफ और गयास दे कारोबार बरकत और इसके हालात दे बेहतर नवाफी नसीब फरमा। तमाम मुहिब्बाने अहले बैत के रिज़्क़ की अता फरमा, बीमारियों को महफूज फरमा। मौला करीम नज़र ज़रूर फरमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला